انا عندي والدي يسوى الدنيا كلها. الله يرحمه. والله العظيم مستعد ابطل طوبة وعف هذا الرزق اعوفه ولا اسمع اساءه، بس هذا اللي متجاوز على والدي. اي والله لا انا ما الجمهور ما له علاقة، انا على شخص واحد يوسف موجود من يجاوز علي ويجاوز على والدي. انا والدي شهيد. الله يرحمه. شهيد. انا والدي ضحى من اجل الوطن، واذا اشوفه ما تعرف وجهه من راسه من الرصاص اللي بيه والقران. انا ما اتحمل يعني يجي واحد يعني يجاوز على والدي، ويعني على هي هاي كرة قدم. طبعا تحس بداخلي يعني ليش؟ والله العظيم لان انا سبحان الله ابطل طابة وما اسمع يتجاوز على والدي. انا عندي والدي اغلى من كل الدنيا وراح. انا كان امنيتي من نلعب يشوفني. انا تاذيت هاي الاساءة الله شاهد، لان والدي ما يستحق يعني الفاظ يمكن ذاك صوت والله حتى واحد يستحي. العراقيين انا اليوم اعلن مغادرتي نادي الزوراء. لا وابوك بطل وانت بطل ونفخر بيه، واذا كان اكو شخص يسيء لوالدك فاكيد كلنا ما نرضى عليه. الله يرحم والدك حبيبي.